العراق دات 0 وحنا دينا 2. لعبوا خير منهم كاع. على العالم تصنيف العراق الجزائر. ندوها ان شاء الله. 1 2 3 viva l'Algérie. والكاس في الجزائر، كاس العالم في الجزائر ان شاء الله بربي، وهاربين الصحراء. سيطرنا عليها بالطول والعرض، وان شاء الله سنواصل المسير امام الامارات. 1 2 3 viva l'Algérie. الحمد لله يا ربي، 2-0 فيها بركه، الصدارة حنا الحمد لله. 1 3 viva l'Algérie. الحمد لله ربي على علامنا ان شاء الله، ومازال ان شاء الله نجيبوا الكاس ان شاء الله.